He told the guy, he said, when you want to succeed as bad as you want to breathe, then you'll be successful. السلام عليكم خوتي، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. الناس اللي حاب تتعلم لا ميكانيك ان 5 دي سي، الناس اللي راه باغي تتعلم الموتور ان 5 دي سي كيفاش يتريمونطا، صافي دير ديمونتاج ما هضرناش عليه في الفيديو اللي راه جاي، تبعوا معنا. سي ان ريمونتاج، صافي دير نعاودو الاجزاء تاعو نعاودو نرجعوها. اللي حاب يعرف كيفاش الريمونطو لو موتور ان 5 دي سي، والله لا سي فاسيل وحاجه سهله مهله. تبع الفيديو ان شاء الله، تبع على الاخر. راك باغي تتعلم، الناس اللي حابه تتعلم تبع على الاخر. باسكو دي فوا يقول لك باغي نقلع على، نعطيك مثال، باغي نقلع البوليه. البوليه شحال فيها من الكرو. اني باغي نبدل لاشان، بصح لاشان كيفاش تبلاصاو، واش غادي نقلعو باش لاشان تنقلع ولا الكروه تنقلع. ليسونسيال هذا الفيديو شرح مفصل على ريمونتاج دا موتور ان 5 دي سي. الاخ اللي ارسلنا لو ليان نتاعو له بارك الله فيه وقالنا في فيديوها، ان شاء الله تكون في متناول الجميع. جام ان بتي كومونتير، واللي ما ابوناش ابوني خوتي. السلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته. He told the guy, he said, when you want to succeed as bad as you want to breathe, then you'll be successful.
Peace.